اللهم اجعله خير. اهلا وسهلا، اشتقت لك. وين اولادك؟ وانا كمان يا اشتقت لك. اهلا وسهلا يا ابني. تسلم يا ابي. شلونك؟ وين الغيبة؟ اشتقنا لك كثير، انا بكينا عليك كثير، سنة ما نسمع عنك خبر. وينك؟ اشتقنا لك. يا ابي انا الحمد لله سافرت، صحيح غبت عنكم سنة بس الحمد لله سافرت واشتغلت. انت شلونك؟ طمنا عنك يا ابي. الحمد لله، بس سنة ما تخبرنا عنك، وينك؟ قلقتنا وامك ضعفت من شانك وقلقت كثير عليك. يا ابي هذا هو اللي صار يا ابي. حسبي الله ونعم الوكيل. شو هذا؟ شو عم تساوي؟ شو عم تشتغل؟ شو عم تعمل؟ والله يا ابي عم اشتغل تجارة الفواكه. الحمد لله. ايه والحمد لله رب العالمين، فتح بوشنا والحمد لله رب العالمين. انت شلونك؟ طمنا عنك. الحمد لله. انا هيك بدي اياك يا ابني، من الاول انا اصلا ليش لك هالموبايل اللي كان لاهي، التليفون اللي قاعد عليه طول النهار لاهيك ولاهي كثير من الشباب، وعم تضيع كثير من وقتك، وانت بتعرف وضعنا كثير تعبان، اجارة، مصروف غالي، انا بدي اياك رجال تعتمد عليك، ما انا قلعتك من هيك مشان شيء، انا حدي احس فيك انك تصير رجال يا ابي. يا ابي شيء صار الحمد لله، انا ما عم بضيع تليفون ولا عم بضيع شيء، كله عم الحق شغلي. الحمد لله، الله يوفقك يا على كل شيء سويته معك. الله يوفقك ويرضى عليك يا ابني، الله يوفقك ويرضى عليك. مشتاق لك، مشتاق لك. يا ابي امي وين؟ بدي اشوفها. اقعد هلا، امك راحت لعند خالتك، شوي ثاني بتجي. اقعد هلا، اقعد بيكون تعبان. ايه رايك بهي الصورة؟ وين معلمك ولاد؟ وين معلمك؟ جوا. أهلين بالمعلم، وأخيرا وقعت. جيبوا لي إياه. حرك. يا ابني هذا مسدس لمي؟ يا ابي هذا المسدس الي. هذا لك ابني؟ شو لك شغل فيه انت؟ ليش حامل فرد؟ يا ابي ولا شيء، هذا المسدس شايله حماية لالي بس، ولا شيء يعني. حماية من شو؟ ومن مين يعني؟ ليش حماية؟ فهمني يا ابني. يا ابي ولا شيء، هذا مسدس بيلزمنا احنا التجار، حيطه بالسيارة بس حماية. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. هذا اطلع معنا المسدس كلياتهم يا سيدي. بتعرف يا ابني، بتعرف هدول شو ضروا الشعب، شو ضروا الناس، شو ضروا الشباب. مزبوط كلامك يا سيدي. ماشي، يعطيك العافية. تمام سيدي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. احترام سيدي، والده أحمد واقف برا بده يشوفه. خليه يفوت. السلام عليكم، شلونك سيدنا؟ شلون صحتك؟ تفضل حجي، استريح استريح. خير، طمني، اجوا عناصرك اخذوا ابني، يعني خير، في شيء، في شيء مشكلة؟ طمني. والله يا حجي كمشنا عصابة وابنك واحد من بيناتهم. عصابة؟ عصابة شو؟ وابني أحمد شو دخله بالموضوع؟ العصابة بتشتغل بتجارة الحشيش والمخدرات، وابنك احمد واحد من بيناتهم، تاجر كبير. انا ابني احمد عم يشتغل مع عصابة مخدرات؟ انا ابني امتى صار هالشيء؟ مو معقول. امتى صار في هالشيء؟ امتى صار هيك؟ مو معقول هالشيء اللي عم تحكيه يا سيدنا، مو معقول ابني صار، امتى صار؟ اي والله يا حجي هيك صار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. سيدنا هلا شو الحل؟ شو بدنا نساوي؟ شو حكمه ابني؟ والله يا حجي الحكم مو عندي، الحكم صار بالقضاء. طيب سيدنا في مجال نشوف ابني لو 5 دقائق؟ والله يا حجي ممنوع، بس تكرم عينك ما راح خجلك. الله يسلمك. ترى سيدي. جيب لي احمد يا ابني. حاضر سيدي. تفضل. ترام سيدي، جبت لك اياه. صرف يا ابني. ترام سيدي. راح اعيدكم 5 دقايق تحكوا مع بعضكم، بس لا تتأخروا. الله يجزيك الخير يا رب. ارتاح. ترام سيدي. يا ابني مثل ما حكى الضابط، عم يشتغل تجارة المخدرات والحشيش. يا ابني ليش؟ دمرت مستقبلك، دمرت حالك. لك يا ابني في انت ما قلت لي هيك، انت قلت لي على اساس عم تشتغل بتجارة الخضار والفواكه وعم تتاجر، انا فرحت فيك. لكن ما تشتغل بشغلات ممنوعة، دمرت حالك، دمرت مستقبلك، ليش عملت هيك؟ يا ابي انت السبب، انت طردني من البيت وصار فيني هيك. ليش طردتك انا؟ طردتك انا مشان تصير رجال، مشان تصير زلمه، مشان تعتمد على حالك، ما قلت لك روح تنام بالشوارع على نهار نهارين جمعه وترجع. يا ابي انا انجبرت بنام بالشوارع صار 4 5 ايام بنام بالشوارع، اجوا الجماعه اخذوني وشغلوني معهم، وانا طمعت بالمصاري. هي اخر طمعك، هي الشغلات اللي بيشتغل بهيك شغلات، شوف شو صار فيك. هلا دمرت مستقبلك، امتى بتطلع الله يعلم، سنه سنتين 10 راحت معك ما بعرف. حسبي الله ونعم الوكيل. شو بدي اعمل هلا؟ شو بدي ساوي انا؟ فهمني بس شو بدي ساوي هلا انا؟ هيك اخرتك تقعد بالسجون؟ يا ابي هذا اللي صار. شو اللي صار؟ صار اخرتك انك صرت مع تشتغل مع التحشيش والمخدرات مع الحشاش. مو معقول هذا، مو معقول هيك. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ابي انا ندمان على الشغلات اللي سويتها. شو ندمان؟ وين بعد ما فات القطار، فات الاوان؟ ما عاد احسنها، شو بدي اقول للناس؟ شو بدي اقول للعالم؟ ابني والله بالحبس، ابني عم يشتغل بالمخدرات وبالحشيش. ما عاد اقدر اطلع وش الناس هلا انا. شو بدي اعمل؟ خب شو قل لي شو بدي ساوي؟ انا حبيت طالعك رجال، حبيت طالعك زلمه، شوف حالي فيك قدام العالم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل.